شكد صبر وقلاص هم. تريقت باقة صبر وقلاص هم، وتوكلت يا رب عليك. وغبشن احسان الشوارع، وما ادري يا طلقه فجرتن تشتهيك. اتذكر التاجر اعرفه قال لي من تبيع روحك مر لي بلكت اشتريك. وتمت الصفقة اشتراني، وتمت الصفقة اشتراني، وصار يملين بشروطه. ما اريد وما اريد ايدك طويلة، قلت له عد عينك اقصرها واجيك واجيك. وابترتها من المتن ورجعت بشره واندهلها ولك جا وين ايديك. قلت له عد عينك شلتهن، قال لي جا شل بيك شل بيك. المريض كان يمي كليته رهمت عليه وايده ما رهمت عليه. المريض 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 كان يمي كليته رهمت عليه وايده ما رهمت عليه. عافية جراح الحصار البي حمية، هو يقدر هو يقدر يقطع الخيط اللي رابطني بشرايين المنية. أوف أوف أوف.